السلام عليكم شباب. اليوم عندي طيور مريضة فردون، اضعاف وبيها تنفسية وضعاف، يعني ضرق خضر. هذا كبسون فلونجة، هاي كبسون التهابات، هاي التهابات، وهاي فلونجة. على لتر واحد حباية منه وحباية منه، لتر مال بطل ماي 500، لتر منه ولا لتر منه، لتر منه، واحد منه وواحد منه. هاي تحطها بس الماء، وهاي تفتحها منها وتديرها بس البطل. وهاي طيور ضعاف كلش، حاطتين هنا ذاك البطل. شوف لونه اصفر. لا تخلي 6 ساعات، 4 ساعات واخر عنه. هذا شوف شباب، مثل ما شفتوا هذا، شوفه هذا تنفسية، حط هواي العلاج، كبسون التهابات وكبسون فلاونجة.